السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير يا ربي، داخل الوطن وخارج الوطن، وتكونوا في صحة جيدة كاملين. الله يحفظكم يا ربي. واللي ما اشترك اخوتي يزيد يشترك، الله يسهل عليكم ويجعل لكم في ميزان الحسنات يا رب. هانتوما اليوم كما كتشوفوا غنشارك معكم كسكسو بالدفايه. يلا بسم الله نحضروا، نقدموا المقادير اللي غنديروا. عندي واحد الكمية تاع الدجاج، نتوما لكم الاختيار ديروا اللحم ولا الدجاج ولا اللي بغيتو. كاس الزيت صغير، معلقه القزبر حبوب لابس مطحونه كبيرة، معلقه سكينجبير كبيرة، ملحة حسب الذوق، معلقه البزار مع المراش او الفلفل الاسود، معلقه الخرقوم كبيرة او الكركم، حبه مطيشه محكوكه، حبه البصله مشلطه رقيق، نص معلقه ديال السمن الحار. هنا عندي قبطه الربيع صغيرة، مقوش بزاف كيزرق الروا، وخيزو والقرعه. عندي واحد الكمية البصله غادي ندير بها الدفايه في الطاجين، وهانتوما معايا راه ما كيحرك نقولوا كتجي لذيذة وكتجي زوينة، ريحتها كتعطي. شوفوا البرمة سرقوا ليا فيها البطاطا، شوفوا واش كحلوها ليا. ايوا هانتوما معايا البنات. غنسيبو كاع دوك المقادير اللي قلنا، التوابل اللي قلنا، ونقليو مزيان. عاد نبلو، ديروا الماء طايب نبلو به. احنا قلينا مزيان وغنديرو الماء طاب وغنديرو الروا. وغنحضرو الكسكسو ديالنا. انا عزيز عليا نفور العادي، ما كنجيبش هذاك الكسكس، كنجيب العادي كنكسكسو راسي، كيجيني زوين ويجيني رقيق. كندير لا بصير لا حتى شي حاجة، كنخوي عليه الماء ونمشي بيدي بالزربه باش ما يتعرباتش. عاد تخوي الماء وتزربي عليه باش ما يتعربد ما والو. والكسكاس دهنوه بشوية الزيت باش ما يلصقش لكم الطعام ويتقفل لكم باش يفور. هنا عندي كمية ديال الحمص كانت عندي في الثلاجة في الفريغو مجمد، وسيبتها حتى هي، وقلت لكم دهنوه بالزيت باش ما يلصقش لكم الطعام لا في السفه ولا في الطعام. دهنوه بشوية الزيت باش ما يلصقش لكم. هنا غندوزو نديرو الطاجين، البصله ديالنا نديروها الدفايه. هانتوما ولا المعيسله كما كيقولوا ليها، شي يقول لها المعيسله، كاين اللي يقول لها الدفايه. نديرو معلقه البزار صغيرة، معلقه صغيرة ما كبيراش، معلقه ديال العطريه صغيرة باش ما تجيكمش حارة، ومعلقة ديال القرفه صغيرة حتى هي قدها قد ديال البزار. وشي جوج معالق ديال الزيت وشوية الملحة، غير قبيصه الملح. الزيت النباتي اللي عنده زيت العود يدير زيت العود كتجي زوينة. وغنزيدو عليها شوية السمن الحار. وغنخليوه حتى يغلى. ملي غيغلى الطاجين غنديروا ليه المقله باش ما يحركش، هذا هو السر ديالو باش ما يحركش. وغنزيد واحد المعلقة ديال الخرقوم. هانتوما شفتوا علاش قلت لكم راه ما كيتلصقش، كيبقى باش يفور لكم بسرعة. هانتوما غنزيدو شوية الزيت وشوية المليحه. غناخدو مغيرف ديال البلول وغنزيدوها في البصله. المجموع بحال عندنا مغيرف، بهاد المغيرف تاع البلول غنهز ونعاود نهز غير شوية. المجموع عندنا مغيرف، قل من مغيرف كاع هذيك اللي شاده في اليدي. نخليوها طيب، راه هي ما كتحرك ما والو. كويسة الملح باش نقادو الذوق. هنا غنصيبو الخضيره ديالنا غير القرعة وخيزو. ها هي المعلقة الخرقوم اللي قلت لكم غنزيد في البصله، حتى هي صغيرة قد ديال البزار والقرفه. وهنا في غندير ليه المقله، صافي راه هو غلا، ندير ليه المقله باش ما يحرق لياش. هانتوما عندكم المقله غليظة ثاني ديروها، درت هذه عاد دير غليظة وعندي هذه درت غير هذه. المقله الغليظة كبيرة على الطاجين. وهانتوما نعاودو ثاني الكسكس ديالنا 3 مرات عاد نسقيوه. شوفوا البصيله ديالنا هي ما كتحرك ما والو، كطيب هكا كنديرها كي كتبقى. البصله غنزيدو فيها شوية ديال العسل، راه زدت فيها العنب وما تصورياش، وقيله نسيت سيبتو ما صورتوش. اللي بغى يزيد السنيد يزيد السنيد، انا زدت غير معلقه العسل عادية صافي. هنا غنسكيو، ها هو طاب. شوفوا البصيله كتبان شنو. بغيتش ندير فيها السكر باش تجي محمرة بزاف، خليتها غير طبيعية زوينة. جات الريحة ديالها يا سلام مع الطاجين جات واعرة. هانتوما بنتي ردوا بنت البال، بنتي حطيت على الدفايه كتقول لي حطي الدفايه ما تحطيهاش، تكمل لي في التصوير وقول لي حطي الدفايه ما تحطيهاش. وانتم البنات. غتشوفوا معايا الطاجين راه ما كيحرق ما والو، زوينة كتبقى طيب وكتبقى في الماء ديالها كتجي واعرة. شوفوا كلشي، شفتوها؟ يلا بسلام عليكم، الصحة والراحة ان شاء الله، فيديو اخر ان شاء الله.